أفشل ديانج، تحرك سريع، محاولة أهلاوية، هنا الكرة، هنا المحاولة تصل لشريف، خطيرة، جول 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 جول. الأهلي يمر من هنا، الأهلي يمر من رادس ملك الشاشة محمد شريف الباشا، هو ليس اسما ثنائيا على الإطلاق، من الآن وصاعدا هو محمد شريف الباشا يتقدم للنادي الأهلي في مرمى الترجي. أي فرحة لأهلي ملك المواعيد الكبيرة. نعم، لربما يتساءل الجميع لماذا هذه الجماهير تحب الأهلي وتتعلق بالأهلي؟ لأنه يفرض على الجميع حبه وتقديره لما يمثله من روح عالية في الملعب. أي كينج، نعم الكينج ديانج، لعبها للباشا محمد شريف، وليس أي لقب يطلق على محمد شريف، بل لقب فرضه أيضا على الجميع لأنه باشا، وعلى طريقة متعب الباشا. نعم يسجل، نعم يتقدم، نعم يقود الأهلي إلى العاشرة المرتقبة والمنتظرة، وبالتالي الأهلي في طريقه إلى حلم الجماهير في هذا العام، لأنه يطمح ويطمع وهو لا يستسلم على الإطلاق، ويريد البطولة في كل عام.